أنلوك، والمكنة تبتدي تسخن. منورة على الواقف والتحضير لنص لف، ودوستين بنزين تسمح بقوة كافية للوصول لعتبة المطلع من غير ما تنطر قدام. الخوذة ملبوسة والإزاز مرفوع نص رفعة، لفحة الهوا بتفوق. وفي الشوارع الجانبية وأنا لسه خارج، الواحد بيسيب جسمه يفتكر الدحضيرة والحفرة والمطب عبال ما مخه يجمع الخريطة. كنت متعود في اسكندرية على وجود أفق بصري وخطوط بترسم البلد بالتوازي مع البحر، بس في القاهرة ما كنتش بقدر أجمع أي نقطة ارتكاز، وكتير ما كان بيغمرني شعور بضالة الواحد في شوارع المدينة. أنزل أركب مواصلة وأنا مش عارف فين رايح فين، فأعطل في مكاني وأتوهم إني شايف دوشة الطريق وهي بتتراكم موجة ورا التانية، بتكسب زخم مع كل كلاكس، وبتندفع تبتلع ودان المارة في طلقات متتابعة سايبة وراها ضحايا من التايهين والمروشين والمتزاولين. ومع تكرار العطلان جوه وبره المواصلات، لفت نظري الموتوسيكلات وهي بتلعب الزحمة، مرة بغرزة ومرة بتفويتة وتالتة على الضيق، بس في كل الأحوال مع نفسهم وطريقهم سالك. وقلت لنفسي أنا كمان عاوز طريقي يبقى من طريقهم. أول ما جبت السكوتر كنت بحس نفسي نملة قصاد وحوش الأتوبيسات والميكروباصات، وساعتها فهمت سر التيت تيت عمال على بطال، منها كلاكس ومنها شتيمة. وزي ما أي طفل بيعوض عن صغر حجمه بصريخه، المكن برضه بيعوض بتصدير صدى صوته واحتلال أكبر مساحة ممكنة. ومع كل ركوبة كنت أفضل أفكر نفسي، كتافك مستريحة وعينيك في راسك، سابق الطريق بخطوة عشان لو اتقابلتم انت اللي هتطير واللبسة بفورة. أول ما بنمسك طريق، أول ما بندخل في خطين متوازيين على مستوى الزمن، بنتحرك على حسب العادة وعلى حسب الذاكرة. في حاجات بنسقطها لأن التكرار حفر جوه السيستم فبتحصل من غير ما تتحسب، بس في حاجات تانية بتطالبنا بالانتباه، حفرة جديدة محتاجة تعامل مختلف، شارع كسروه تاني هنحاول نتفاداه الفترة الجاية، ومفاجآت الطريق اللي ما بتخلص. مفيش خط مستقيم للوصول من نقطة ألف لنقطة ب، الحركة دايماً غير معيارية، والكل طريق منطقه الخاص ووتيرته اللي بتحدده فواصله الغير منتظمة. هنجري ساعات لكسب أمطار، وهنهدي ساعات تانية لتكثيف الوقت وتوجيهه في منعطفات محتاجة تروي، وفي لحظات تالتة هنهجر البنزين والفرامل وهنسيب نفسنا للانزلاق مع تيار الزمن الجاف. وغالباً بيبتدي كل مشوار بعتبة مألوفة مطوية بأريحية العارف ببنية المداس، ومع كل عتبة متدوبة المدينة بتتفتح قدامنا وبتكشف لنا عن نفسها، وبتكون شوارعها في قبضة إيدينا، والإحساس بحرية هامش الحركة بيخلق جوانا ثغرة. وتيرة حضورنا في المدينة بتختلف، كله بيتلحق بغض النظر عن بعد، أو هكذا تخيلت. أنزل وكل ثقة في خريطتي، فلاقيني عارف وبرضه تايه، حافظ ومش مجمع، ماشي على قديمه ومتلخبط في الجديد. طب بسيط، ألف وارجع تاني، اللفة اتقفلت واللي بعديها اتردمت. أبص يميني أشوف اللي كان، وأبص قدامي ومش عارف أنا فين. هي الرحلة دي من سنتين ولا النهاردة بتكلم من فين؟ عموما ملحوق، خلينا نرتد الحتة واضحة عارفينها وعارفين معالمها، ونقفل يومنا في صحتها. يلا نتدنجل، نطلع هضبة المقطم، نعدي على فيرجينيا، ولو محظوظين نلحق لنا آخر كام لون من الغروب.
طلعنا وما لحقناش، واللي كنا فاكرينه موجود ما بقاش. امال راحت فين فيرجينيا؟ بنسأل السايس. لا، ما بقى مكانها مطعم. المهم بيقدموا بيرة ساقعة؟ ما تقلقوش، بيقولها وبيضحك. المدخل رخام في ازاز، وجوه الساحة المفتوحة الواسعة والمشهورة بيها فيرجينيا، واللي كانت منها بتطل على القاهرة معظمها اتغطت. راح البراح واتبدل بكتمة التقفيل المعماري، شيك ومتكلف ومحسوب. بيقابلنا المتر ابو بابيونة بابتسامة، بنسأله هو ايه اللي حصل؟ بيكهكه، جددنا والدخول للأسف كابلز بس. ازاي كده؟ يعني يا فندم لازم راجل ولا مؤاخذة جرل، والمينيمم تشارج 450 جنيه للفرد. بنبص لبعض وكلنا بنضحك. لا طب تمام، مبروك على التجديدات. ايه؟ مفيش مشكلة يا عم، الميكروباص كان عايشني بس